قوم بدنا نطلع التراكتور على السطح، قوم. بي كيف نطلع التراكتور على السطح؟ بعمرك ما طلعت؟ لا. لما كنت بعمرك بتعرف لوين طلعت؟ لوين؟ طلعت على القمر. كيف طلعت؟ طلعت مشي. شو ما تعمل؟ معدل الورقة. تعدل الورقة؟ آه. جيب جيب مقص الأظافر والحطمة. شو؟ ولا مقص؟ هيك يا بي. يلا بلش. لك شو ما تعمل؟ مقص أظافرك. هلا أنا جايبك لتقص أظافرك؟ كلا شو يا بي؟ يا بي مو بدنا لك بتعرف أنا كيف كنت قص؟ لا. كنت أبعق فيها صوت. تيجي مقصوصة بالنص. كيف عرفتوا لا؟ شفتها على التلفزيون. مبسوط؟ ايه بدي مصاري. بدك مصاري؟ ايه. كيفك بزق التفاح؟ شو يعني زق؟ يا بي انكسر كتفي. ولك أنا لما كنت بعمرك. استغفر الله. كريم كريم كسرتها يا جعاش. يا بي ما دخلني. كيف ما دخلك؟ مالك ساعة ما تطلع فيها. وين اخذني بي؟ وين اخذني بي؟ مانك شايف مكتوب مفروشات الأميرة؟ اه. اه. كيفك حبيب؟ هلا حبيب. عندك كنبايات ضد العين؟ ما فهمت. ايه اكيد تفضل. في عندك هيك شيء؟ ضب لي اياه. وهي تمام حمل لي اياها اخي. وهي تمام اخي حمل لي اياها. الله يكبر قشات نص المحل، السيارة اللي عندنا ما بسع كل هالغرام. ليش السيارة وانا معي قلاب؟ وينه؟ بيش يعني قلاب؟